السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنى يلقاكم هذا الفيديو بأحسن الأحوال. تحت الطلب تاعكم وتحت طلب المشتركات شاركي معنا المنتجات اللي متوفرة في الأسواق الجزائرية واللي تجربيها. اليوم راح نديرو جولة أكثر من رائعة في محل cosmétique كوسموس، راه معروف متواجد في الكيفان، عنده فرعين، الفرع الاول في الكيفان والثاني راه في الامامة. ننصحكم به، عنده منتجات رائعة وراح نشارك معكم مشترياتي واش راه متواجد في الاسواق الجزائرية، يعني غير جديد. بالنسبة للمشتركات اللي قالوا لي شاركينا جولات في المحلات نتاع ال cosmétique، يعني كي تروحي تقضي المنتجات اللي تحتاجيها للعنايه بالبشره ولا بالشعر. اليوم جيت ندير معكم جولة عند محل cosmétique اسمه كوسموس، راه داير صفحة على الانستا والفيسبوك، راه متواجد في تلمسان، عنده فرعين، قلت لكم فرع في الكيفان وفرع في الامامة، ولكن الفرع تاع الكيفان احسن من الفرع اللي في الامامة لانه كبير وفيه كل شيء، فيه deux étages، تحت فيه les produits skincare والفوق راح تلقوا اللي مهتمين بالمكياج et cetera، ذلك منتجات و les appareils تاع الشعر و les brosses راه دايرهم promotion. اللي تحب تطلع الفوقه، انا نكتفي بال étage الاول فقط وين كاين les produits تاع skincare، يعني المكياج ما عنديش معاه بزاف، فرق برك حاجة قليله. donc درت معكم جولة خفيفة، واش راه تشوفوا واش راه متواجد، les crèmes hydratantes تاع اليدين، Dermactive، فلوكس، ولكن احسن حاجة وفيه الغالي وفيه الرخيص، كيما هذه تاع فازلين رخيصة بزاف وبزاف ترطب روعه اليدين، ننصحكم بها، انا موالفه نجربها. علاني نهضر على هذه ال rose تاع فليكس Dermactive، هادو ما جربتهمش. كيما هنايا les masques نتاع كاليديرم بزاف شابين، وكذلك تاع Dermactive، هادو زوج des marques جربتهم بزاف ملاح، Dermactive وكاليديرم. كاليديرم عندهم les gommages وال masque تاعهم بزاف شابين، ننصحكم بهم. Dermactive تاني ننصحكم ب les masques، les gommages ما عجبونيش بزاف ماشي تلتم. هادو جديد نتاع الغاسولات اللي راهم متوفرين في الاسواق الجزائرية و les nouvelles collections، كيما هذا نتاع فليكس، هذا تقدروا تقولوا بديل نتاع بيوفا، بالكركم وال avocat، خاص بالبشره الجافه، وكاين كذلك ما كاينش غير هذا. المهم دخلوا بزاف منتجات روعه جديدة في الاسواق الجزائرية، راني ندير معكم جولة ونشوف انا تاني جديد كيما هذا تاع فيجي اللي راه داير حاله وبزاف شكروه، انا ما جربتهاش. كيما هذا تاعني تاع ناتورا برو، يدير 80,000، crème lavante exfoliante، هذا مقشر وهذا mousse nettoyante، هذا بديل نتاع سيغافي، يعني بديل نتاع سيغافي ماشي وماشي غالي كيما سيغافي 200,000. وكاين هذا نتاع اكني برايف، هذا 54، هذا اللي عندهم بشره معرضه للحبوب، سبق وشاركتها معكم. اصحاب البشرة الدهنية البشرة تاعهم à tendance acnéique، هذا تستعملوه للوجه والجسم، ولكن هذا ماشي غسول يومي، هذا علاج من عند بروديرما، هذا تستخدموه فقط مرتين ولا 3 مرات في الاسبوع، والكميه كبيرة كما راكم تشوفوا، راه يدير 54، يعني مقارنة بالعبوه راه ممتاز. وهادو كذلك les gels nettoyants ثاني اللي دخلوا الاسواق الجزائرية، كيما تاع البابونج، كيما هذا تاع بروديرما، كاين تاع ابو سعد، كاين بزاف يعني qualité و variété، يعني برك نتوما حوسوا الحاجة اللي تناسبكم. كيما هذا تاني تاع فينوس، هذا تاني اللي حجم الصغير تاع اكني برايف كنترول، هذا الحجم الصغير، ولكن اللي عندها حبوب بزاف ننصحها بالحجم الكبير، يشد لك مده تستعمليه لوجهك وتستعمليه للجسم. وهذا فليكس بال vitamine C، هذا جديد نتاع فليكس، انا ديت واحد بعد نشارككم المشتريات. كاين تاع ال vitamine C وهذا بالتوت antioxydant. هذا تاني بالتوت، وكاين هذا تاع البشرة الدهنية، مناسب للبشره الدهنية، مضاد للبتور، هذا بالفحم الاسود. صراحة منتجات في القمه، يعني الماركات الجزائرية راهي تبدع. وهنا les masques، هادو les masques importation وكاين local، ولكن هادو كامل importation. كاين هذا تاع Garnier، ما جربتهمش البنات، كيما هذا تاع ال banane من عند Garnier، هذا hair food، هذا روعه ننصحكم به، top top. هادو كامل ماشي local، هادو importation، وانا فقط راني نوريكم باش تدو النظرة. هذا l'origine، هذا ننصحكم به، هذا organique hair mayonnaise، هذا ماشي Miss Claire، Miss Claire ثاني شباب، ولكن هذا هو الاصلي. هذا جربته بزاف شباب، شعركم يرده لكم حرير يسبسب. واكتشفت هادو les masques، يعني اول مرة ن découvrir هم، كيما هذا بال kératine essence traitement، هذا لجميع انواع الشعر، هذا moisturizer et repair، هذا يغذي ويرطب. العبوه 140 الف، وتقدو تدو بال dose يعني 20 mille، ولكن من الاحسن تدو العبوه احسن، الحجم تاعها بزاف كبير، ما راهيش تبان في الفيديو. وكاين هذا تاع الفيتال، ولكن هذا ننصحكم به بزاف شباب، عجبني même المكونات تاعها روعه. هذا يرطب وي réparer الشعرة، moisturizer وي réparer الشعرة، يعني الشعرة تاعكم الا كان فيها تقصف متكسره، لانه بالكيراتين ي réparer لكم الشعرة تاعكم. وكاين هذا بالارغان، هذا ارغان de flux، هذا nourishing hair mask، هذا يغذي، هذا يغذي، ننصحكم به، تاعه 140 الف، ويقد يعطيكم ب la dose 20 mille. روحوا تشوفوا معايا المشتريات اللي ديتها من عند كوسموس. اول حاجة هو الصابون البلدي اللي ما نستغناش عليه في التحميمه تاعي، للعنايه بالنفس، نديره مع التبريمه اللي سبق وشاركت معاكم في الفيديو تاع العناية بالنفس في شهر رمضان الكريم. والمنتج الثاني واللي هو هذا فينوس، اللي راهم شاكرينه بزاف وحبيت نجربه، هذا بال hyaluronic acid للشعر الجاف. جربته الاخت تاعي، جربت كاع la gamme، عجبتها بزاف بال céramide وال hyaluronic acid للشعر التالف والمتقصف. بغيت نجربه ونعطيكم الراي تاعي، كي نجربه نعطيكم رايي بكل صراحة. وشريت هذا شامبوان تاع ضد القشرة لبنتي، من عند كلير، اللي عندهم حوسوا على shampoing anti-pelliculaire ممتاز يعطي فعالية، ننصحكم بهذا كلير بزاف شباب. وسبق وشاركت معاكم فافو، ولكن هذا résultat تاعه بزاف شابه، برك ينشف الشعرة، حاولوا تغدوها وترطبوها. وديت هذا gel douche روعه، هذا تاع فليكس اللي ما نستغلاش عليهم في فصل الصيف، هادو hydratants. وقلت لكم سبق وقلت لكم في les vidéos تاوعي باللي ندور وندور ونعاود نولي لهادو les gels douche نتاع فليكس، tellement عجبوني بزاف. اللي يبغوا حاجة hydrater، ريحه النقا، ريحه النظافة، ننصحكم بهم، والسعر تاعهم 25 mille. وشريت هذا gel nettoyant، راح نجربه ونعطيكم الراي الصريح. هذا بديل نتاع بيوفا، هذا السعر تاعه 45 الف، كي نجربه راح نعطيكم رايي الصريح. وشريت هذا سعر تاعه 23 mille تاع فينوس، هذا خاص بالبشره الدهنية المعرضه للحبوب. les hommes اللي دائما يزيفطوا لي تعاليق شاركي معنا بعض المنتجات خاصة بالرجال، جبت لكم هذا الصابون pour homme من عند فليكس de Passion. انا هادو les savons تاعهم بزاف شابين وجربتهم. كاين هذا ال vert boost، الريحة تاعه ريحه النقا، ريحه النظافة، بزاف شباب. وكذلك فيه ال blanc، هذا للبشره الحساسة، هذا sensitive، هذا تاني جاي بديل نتاع دوف. السعر تاعهم يدير 8 mille للحبه، وانا ديت paquet، ال paquet يدير 30 mille. mélangé ت بين ال vert وبين ال blanc، هذا pour les hommes. وكاين واحد اخرين، ولكن les hommes اللي يبغوا les savons ننصحكم بهذا الصافون بزاف شباب على الضمانة تاعي. وال paquet. paquet دير 30 mille، يعني فيها 4، والريحه تاعه top، ويرطب ويغذي البشرة وينعمها. ننصحكم به، اللي يحوس على صافون شباب ننصحكم بهذا فليكس. وشريت هذا تاني crème lait de corps من عند فينوس، هذا تقدروا تقولوا بديل تاع Enchanteur، جاي ريحه تاعها بزاف روعه، هذا الغوج ننصحكم به. وكريم سنوناس هادي ندور وندور، جربت كاع الكريمات وشاركت معاكم بزاف فيديوهات على crème hydratante، ولكن هذه وحدها الترطيب تاعها عميق، تغذي la peau، ترطبها بالجليسيرين. راهي متوفرة في الاسواق الجزائريه، راني على هذه ال bleu بال rose، هذه بزاف روعه. وشريت هذا تاع ميرادور، بغيت نجربه، هذا مزيل العرق تاع ميرادور، ريحته ريحه النظافة، السعر تاعه يدير 20 mille. وشريت هذه الفازلين بالمسك، يعني تقدي ترطبي بها رجليك. و découvrit هذا السيروم من عند دوغيكس، راح نشاركه معكم، والسعر تاعه للشعر المجعد والجاف. العبوه جاية packaging زجاج، العبوه بزاف شابه، عجبني روعه، الريحة تاعه تاني top. راح نجربه ونعطيكم رايي ونقول لكم السعر تاعه في فيديو وحده. والكريم نتاع الرجلين نتاع التشققات اللي ما نستغناش عليها تاني من عند كادونس بالعسل، هذه شروها البنات بدون تردد. جربت كامل الكريمات ولكن هذه وحدها في الترطيب وفي l'hydratation. وهذا découvrit تاني هذا ال collection جديدة نتاع فلوكس de Passion فلوكس كير، هذه Summer Breeze، ريحتها بزاف شابه. راح نشارك معكم فيديو وحده نتاع les déodorants اللي خاصين بفصل الصيف. هذه عجبتني، collection جديدة نتاع فلوكس كير، ولانه كاين زوج، كاين فلوكس كير وكاين فلوكس de Passion. هذه شابه تاع Summer Breeze بزاف شابه، وكاين هذه نتاع فلوكس de Passion تاني، هذه ريحتها تاني top، تشد 48 heures sans aluminium، بزاف شابه هذه تاني ننصحكم بها، السعر تاعها يدير 20 mille. والاخرى تاع Summer Breeze دير 28 mille، لانه القرعة كبيرة على هذه. هذه تاع المانيوليا بزاف شابه، ننصحكم بها اللي تحب ريحه النظافة، ريحه النقا، ما فيهاش aluminium، zéro aluminium، وتشد تاني top. وشريت هذه نتاع épilation تاع غالية، ما لقيتش اندريا دوتي، راني نحوس عليها وراهي rupture de stock، ما لقيتهاش في الاسواق. ال cosmétique اللي ندخل عنده يقول لي ما كانش، ما على باليش راهي قليله، والله ما على بالي. وشريت هذه ال brosse à dents، يعني انا نخير دائما ال soft، اللي عندها اللثة تاعها يعني في ساعة التجرح، تشري حاجة soft، دائما اختاري les brosses à dents يكونوا soft. اللثة تاعها عادية تقدي تختاري médium ولا soft. و découvrit هذا الايلينير من عند روبي روز، ايمي بيوتي عفوا، من عند ايمي بيوتي، هذا السعر تاعه يدير 35 mille، بزاف شباب روعه. même كي ديريه يعني يقعد معاك وما يطاشيلكش العينين تاوعك، بزاف شباب، هذا ننصحكم به من عند ايمي بيوتي. وهذا les magiques اللي ما نستغناش عليهم، دائما نجرب كامل les rouges à lèvres ولكن نرجع لل magique، يشد top. تحوس على dentifrice تبيض whitening، ننصحك بهذه من عند اكسترا، format familial، حجم عائلي، تقعد معاك مده طويلة، السعر تاعها ماشي غالي، تكون في واحد 20 mille 15 mille هكا على حسب المحل اللي تكوني تشري عليه. ننصحكم بها تبيض و en même temps تشد لكم بزاف. وهذا هو اسم المحل كوسموس، لانه اول مرة راني نروح عنده، عجبني بزاف، ننصحكم به اللي متواجدين هنا في تلمسان وحابين يروحوا يقضوا، ننصحكم به، عنده كامل واش تحتاجوا، عنده ال qualité وال variété وال quantité. Les achats كامل جاتني ب 4500. هذا هو ال ticket اللي حابة تدي نظرة على الأسعار. إذا حبيتوا هذا النوع من الفيديوهات والمشتريات تاع les cosmétiques خلوا لي في التعاليق باش نزيد نشارك معكم فيديوهات أخرى. دمتم في رعاية الله، سلام.